بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. توحشتكم بزاف الزينات، توحشتكم ياسر. Merci beaucoup على الميساجات نتاعكم في الفيسبوك، في الانستغرام، في اليوتيوب اكيد. وراكي احلام، توحشناك، طولتي هذه غيبه، الله لا يغيبها عليكم ان شاء الله. جيتكم فيديو جديد وزين زين يهبل. حكايتي حكاية مع الزوج نتاعي. ايه كيما سمعتوا حكايتي حكاية مع الزوج تاعي، راح تسمعوا تفاصيل الحكاية من la robe blanche الى دار العريس. اكيد راح نشارككم بالفرحه نتاعي، وان شاء الله ربي يرزقكم برنوس الستر وتعيشوا اللحظة كيما عشتها انا ولا خير مني ان شاء الله، قولوا امين. اروحوا عندي الفيسبوك اسمه احلام كياتي، او الانستغرام حلومه.com TV، راني نحط les stories تما، راني ناشطة بزاف تما. البنات اللي يعرفوني على بالهم بلي راني ناشطة. ونخليكم على الحكاية نتاعي، ما تنساوليش like كبيرة. Bisous حبكم. الحلم نتاعي من وانا صغيرة نلبس la robe blanche ونولي أميرة، كانت اللهفة ليها كثيرة، وهذا حلم كل بنت، غنية كانت ولا فقيرة، حتى صغيرة كانت ولا كبيرة، على بالنا باللي الفرحة نتاعها خطيرة. أنا الحق نهاري la robe blanche باش نلبسها، وفرحتها يا ربي كل بنت ما تحرمها، وفي نفس الوقت تخرجي منها خطيرة. أنا الحق نهاري la robe blanche باش نلبسها، وفرحتها يا ربي كل بنت ما تحرمها، وفي نفس الوقت تخرجي من دار باباك ما أصعبها، لكن هذه حياة وسنتها لا مفر منها، والحق الوقت باش نفتح دار ونعمرها، وكل بنت بزوج الحلال ربي يرزقها. المهم لحقت العشية وقرب يوصل ال cortège علامة، قلت لها اليوم باش نبقيك بالسلامة وراح تتهني مني اليوم القيامة. طاحوا دمعاتها وقالت لي بركاي من الفهامة، قالت لي مش مصدقة كبتي اللي سهرت عليها ياما تتزوج وتخلي لي هذا الدار ظلامة. لحقوا الطوموبيلات وجاو باش يدوني، وجا بابا يخرجني، وعلى الدمعة اللي طاحت لا تلوموني، جاب معاه البرنوس وقال لهم غطوا كتفها وغطوني، تهلالي في مم عيوني. رفعت عينيا من تحت البرنوس لقيت راجل اللي فيا يستنى، الدموع نتاع الفرحة في عينيه وفي صباعه الحنة. قال لي اركبي يا عمري راني انا هنا، وقال لصاحبه هولوها حاب كامل ال village يسمعنا، قالوا راني ديت اللي كنت فيها نتمنى، وانا طلبت من ربي في حياتي معاه نتنى، ويا ربي كل بنت مشات في الحلال تتهنى، الحلال راهو جنة. ان شاء الله تكون عجبتكم حكايتي، ما تنساوش البنات، ان شاء الله يا رب يجمع كل واحد وواحدة في الحلال ان شاء الله، الحلال راهو جنة. المهم هذه لكم surprise درتها اليوم في عيد ميلادها، نقولها ربي يطول في عمرك يما وربي يعطيك الصحة ان شاء الله، وربي يحفظك لينا ويخليك تاج فوق رسالنا ان شاء الله. بالمناسبة البنات هاي لكم chambre نتاعي، هذا البنات عنده شهر الفيديو من اللي صورته، اما دوكا راني درت تغيير في ال chambre نتاعي، ان شاء الله عن قريب نحط لكم كيفاه بدلت les chambres نتاعي وكيفاه غيرتها، وراح ندير لكم جولة في ال coiffeuse نتاعي كل شيء. اذا كنتم مهتمين طبعا بالفيديو قولوا لي اسفل تعليق اذا كنتم حابين. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday يا ماما. الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. اليوم غادي نوريكم ال chambre نتاعي، عقبالكم ان شاء الله. وراني بشوي بشوي مع الفريز. نبداو من اول حاجة لهنايا، هاي لكم شوفوا هذه، المشتركين تواعي في القناة على بالهم، هذه جابها لي الزوج نتاعي cadeau في عيد الحب، اما هذا درته لي انتصار. وهاي لكم من الباندا نتاعي الدبدوب نتاعي، وليكم من ال coiffeuse هاي لكم، وهاي لكم ال chambre نتاعي. دوكا البنات نروحوا للصالون. بسم الله، هاو ليكم الصالون تاعي، هاي ليكم، هاي ليكم، اعطوني رايكم. تروحوا toilette و douche اعزكم الله. هاي لكم cosmétiques اللي ديتو معايا. هاي لكم هالو. شيز. هاي لكم حلو الزينة نتاعكم. هذه لكم البنات تفريشه تاع نهار العيد الكبير، درت في الموف اكيد. المهم راني بدلت الديكور تاع ال chambre نتاعي والصالون، اكيد راح نحط لكم جولة في غرفتي مرة اخرى لخاطر هذا الفيديو عنده شهر، اما الفيديو هذا تاع العيد عنده تاني ماهيش période كبيرة. المهم دوكا ندير لكم جولة في ال coiffeuse نتاعي كيف راني منظمتها. اذا كنتم مهتمين طبعا قولوا لي اسفل تعليق وقولوا لي واش حابين ندير لكم من فيديوهات، شجعوني شوية باش نولي كيما كنت قبل، ما تفشلونيش، وبارطاجيو القناة مع صحاباتكم، ما تنساوليش like يشجعني. كي نلقى dislike نفشل، كي نلقى like وكلشي نفرح. المهم خليكم تبقاو على خير، سلام.